بقيمها من هون، بقيمها من هون. على احنا نجرب انه ناخده نخليه يروح لغاد عشان انت تاخده هيك. كيف تعرف انه مخزنني طيب عشان بنرتب هلا وليد معك. برتب معك وليد. الله يسامحك.
والله علي هي كده. طلع شايف هذه احط لك اياها هنا فيه خشب عشان يحكي بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه من بين خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فبارك الله في هذه الجموع الطيبة التي أتت من أجل أن تحيي هذه الليلة المباركة من ثاني ليالي شهر رمضان المبارك. نسأل الله العلي العظيم أن يبلغنا وإياكم جميع الشهر باليمن واليسر والبركات من عند الله سبحانه وتعالى. عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قدم شهر رمضان فتفتح أبواب الجنة وتسلسل الشياطين، والله سبحانه وتعالى يفتح باب الخيرات في هذا الشهر الكريم. فلذلك أقبلوا على الله سبحانه وتعالى، فأقبلوا على الصلاة والصيام والبركة، فاجمعوا بين بركة الزمان وبركة المكان وبركة الصلاة وبركة الصيام، فنتقرب إلى الله سبحانه وتعالى بهذه البركات في المكان الذي أسري بالحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، بالمكان الذي أورث عن الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، وأوصى صحابته الكرام أن يسكنوا بيت المقدس لتكون لهم ذرية يغدون إلى المسجد الأقصى ويروحون. فكان اختيار من عند الله سبحانه وتعالى أن تكونوا أنتم من تحيون هذه الليالي في هذا المسجد الأسير، في المسجد الأقصى المبارك، ليشهد لكم الله وتشهد لكم الملائكة، ولتكونوا من يحافظ ويعزز إسلامية وعروبة المسجد الأقصى المبارك. فبارك الله في هذه الجموع الطيبة. ومن هنا من محراب المسجد الأقصى المبارك ندعو كل من يستطيع شد الرحال إلى المسجد الأقصى أن يشد الرحال إلى المسجد الأقصى المبارك، من أجل أن الصلاة فيه هي ب500 صلاة، ومن أجل أن يحيي صلاته وصيامه وقيام ليله في هذا المكان المبارك. فأنتم جمعتم بركة الزمان وبركة المكان، فبارك الله في هذه الجموع الطيبة، وبارك الله في هذه الوجوه النيرة. ونسأل الله العلي العظيم أن نكون وإياكم ممن يعمرون المسجد الأقصى طيلة شهره وطيلة أيامه ولياليه. وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا، استقيموا واعتدلوا، تراصوا. الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرءوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله
الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. على رجلي خلاص خلص الشيء. صلاة التراويح أثابنا وأثابكم الله. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماوات والأرض لآيات لقوم يعقلون الله أكبر
سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله أكبر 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 سلام